السلام عليكم خاوتي. اليوم راح نوريوكم لقطة تاع dressage، parce que كاين بزاف اللي يبغوا يدريسو. يبداو اخواني الكرام بالماكله. الماكلة هي اللي تبدا تدريسي فيهم، كل واحد باش يبدا. كاين اللي يبدا يعني بالحبوب، كاين اللي يبدا ما شاء الله خاوتي راكم تشوفوا هنا. تبدا لهم هكذا بيدك، ما تضغطش بزاف، ما تبوجيش. ما شاء الله. هذه هي الطريقة خاوتي.